هلاو، شلونكم؟ تعالوا وياكم نسوي الباجة، بس مو باجة. وين محبين الباجة؟ أمهات الآع أطبقن على صفحة، تعالوا نسويها سوية. هنا عندي الباجة، غسلتها غسلة كلش زينة، وهنا ضفتها بالجدر، وبعدها راح أضيف لي قطع لي. هنا حميت لهم مي وقطع بصل، أبقى أقلب بيهم وخليهم على نار ناصية كلش. بعدها هنا عندي ملعقة زيت أو دهن حسب الرغبة، وهنا التوابل راح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. وبعدها أبقى مستمرة بالتقليب على نار ناصية. هنا ضفت الثوم، عركتها كلش زين، بعدها ضفت مي حار. لازم مي حار حتى ما تتعبكم من تستوي. أترس الجدر، يعني يغطي الجدر، يغطي الباجة. وبعدها شوفوا هنا فارت فارة فارتين، استوت. قبل تستوي بربع ساعة أضيف الملح. وهنا عندي كلمة الباجة، وعلينا وعليكم ألف عافية. بعد لا تاكلون حظكم، الباجة هي حقكم حبايبي.